ما الحب يا أمي إلا أنت، وإليك كل أشواقي، فأنت محرابي في الحب، وأنت المنبع، وأنت من أعشقه قلبي والفؤاد. أمي يا ريحانة الجنة وعبق رحيقها، كنت أول حب، أول نظرة، ولا تزالي أجمل ألحاني. كم عجزت يا أمي عن وصفك، فوصف الجمال بعين المحب هو الأصعب. يا ملكة كوني، يا أغلى أما، فأمي أنا سيدة النساء. يا أجمل حظي في الدنيا، فكل لحظة بجانبك أعيش فيها جنتي. يا لحظي بوجودي معك، فأنت بركة عمري وسعادة دنيتي ومفتاح جنتي. كل دعائي لك ألا تحزن عيناك، فكل ما يؤذيك يؤذيني يا أمي. أنت سر سعادتي، أنت وطني، فبدونك أمي أعيش غربتي. أقسم بمن أحل القسم أنك لذة الحياة يا أمي، أنت رحيق عمري وريحانة قلبي وسراج دربي. ففي الجنة حب بلا فراق، وأنت يا أمي في دنياي جنتي. فإن لمحتك تبتسمين أو إلي تدعين، لم يبقى في قلبي من الهم بقايا. أمي لو تدرين، فأنت حياة فوق الحياة. فلو كان العمر يعطى لم أكن لأبخل به عليك يا أمي. فالحب جنة، وجنة حبي هي أنت. فمن عاش خادما تحت قدميك بات سيدا فوق رؤوس العباد. يا لحظي بالحديث معك، بالفرح معك، حتى بكائي لا يهون إلا معك. تحل مصائبي فوق رأسي كالجبال، وبلمسة منك تزول جميعها عني. يا لحظي بوجودي معك، فأنت بركة عمري وسعادة دنيتي ومفتاح جنتي. وإن طال الدعاء يا أمي، فاللهم أمي ثم أمي ثم أمي. إلى سيدة النساء، إلى أمي، إيمان. أحبك يا أمي.